السلام عليكم حبيباتي، صحاباتي، خواتاتي المتابعات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة. اليوم جيتكم بروتيني هذا تاع الجمعة، ونقول لكم جمعه مباركة على الجميع. بعد ما غسلت الماعن، درت الماعن deux parties، la partie الاولى تاع السحونه كلش، راني مالفه نشارك معكم في غسيل تاع الماعن. بعد درت la partie هذه تاع النيلو، تاع les porte-manger et cetera. من بعد راح درك من وراء هذه، عفوا، من وراء هادو الماعن راح ندير لكم فيديو سريع تاع تنظيف السردينه، ومن بعد راني نزيد نغسل الماعن من وراء ما غسلت السردينه. المهم هذه هي، هذا هو الروتين، ومن بعد نولي لكم.